سلام عليكم. سلام. يا اهلا هلا. بالاستاذ. هلا بيك. شلونك عيني؟ شلونك؟ طيب ان شاء شلون الله. كيفك؟ الشرقية وياك. الله يحفظك. حضرتك الكريمة. كريم، انا عزيز ابو حاتم. والنعم يا أي. اهلا بهالاسامي هلا بيك. الطيبة. طال عمرك. ابا حاتم. هلا. ابا حاتم، هاي القرية شو اسمها يا ابا حاتم؟ هذه قرية العمى. احسنت احسنت احسنت. انت بهاي القرية نعم. كم سنة صار لك؟ صار لي 40، فوق ال 40 سنة، 45 سنة. يعني شغلتك بهاي القرية شنو؟ شغلتي انا كبير عمامي. اها، احسنت. اي، كبير عمامي، صاحب مضيف. حضرتك كبير عمامك. اي، عندي مضيف. احسنت. اي، شغلي بالمضيف، الحلول الزغار يخدمون بالمضيف. الشباب يعني الشباب. شباب. احسنت. اي، والكباريه مثل لا صارت طلعه، لو صارت جلسه، لو صار اسمه، وديت عليهم، مشينا مثل فاتحة لو عرس بعيد. احسنت. لو احسنت. احسنت. اي، هاي شغلنا. يعني انت شيخ مال عشيره لو رئيس فخذ؟ لا، رئيسهم انا، رئيس. اها. رئيس عمامي طايفتي. احسنت. أي. تقريبا كم زلمة عندك يا ابا حاتم؟ عندي هسه الموجودين عندي 1200 نفر. اها. هاي احسنت. طايفتي. ما شاء الله ما أي. شاء الله. هاي كلها حدريدي، من عين لها تغدي ترايف. احسنت. أي. حضرتك يبين عيونك اي. تبين. نعم، إي. زلمة طيب وشجاع تبين، نعم. النوب انا هم بي طبيعة. اي نعم. اللي يطلع من الدرب اخذه بالسياسة، نوبه نوبتين نوبته ثالثة حق عرقبته. افا. اي. احسنت. اي. احسنت. اللي ما يطلع، اللي ما ياخذ الحكاية حاجته، ما اخذ حكايته، يشك حلقة بالنص. يا با. اي. إيه، يعني ما عندك مشاكل من هاي الطريقة؟ لا، بعد انا اعاين نوبه نوبتين مثل ما شفته ما شارني. اي نعم. طلع وما شارني، هم هاي طايفتي شفت سيرتها شنو، لا، الصبح يردون يطلعون وما يخبروني. احسنت. احسنت. يخبروني هرفي، بويا شيخ يريد يروح بهالدرب، انا اقول لهم راشدة. اها، هيك جريان. اي، هاي جريان. الما يخبرك. الما يخبرني الظهور اقص يريد. من هذا النخل اللي موجود من هسه. النخل الموجود هذا. اي نعم، احسنت. من انا هذا ايام النخل. هناك وما خابرني كان. اي نعم. وديت عليه بالمضيف ومطلته. احسنت. مطلته لمن ما خلي الدم يطلع من خشمه. ادق. زين، عندك يعني انتم شلون يعني عندك مثلا كم نفر اللي هاي الشغلة تسوونها؟ اي نعم، اي بعد كل طايفتي هاي. اي نعم، يعني طيب. عندك شيشان دق، شيشان مثلا. اي، عندي موجودين مثل هذول 4 5 مشان يمطون الزلمة. زين، عندك مشكلة مثلا ويا واحد من الطائفة تروح وراه يجي لك هو؟ لا. شلون جريان؟ اودي وراه. فوري. اي، أحسن. اودي حراس عندي. احسنت، غلمان عندك. إي، وكذا وما إي. قالت. حراس 4 هذول على حساب المضيف. احسنت. اي، هذول إي. طلع واحد من الطريق. اي نعم. فلان يب فلان. اعدامات وهاي هم تسوي؟ اعدامات، توصل للاعدام ما اعرف عنه. كفو بيك، غيرتك ما اي، ما تقبلها. طايفتي. اي نعم. اي، ما انا احسنت. اوصله للاعدام. احسنت. اي، اجيب اوصله للشناطه واعرف عنه. احسنت. اي. كم ولد عندك يا ابا حاتم؟ عندي فوق التقريب 12 13. إيه، متزوج وحده؟ اي. احسنت، 13 نفر عندك. اي، عندي 13. مو مخالفينك؟ احسنت. انت ويا عمامك كل وقت مرتاح يعني؟ اي، مرتاح. احسنت. شي متابعيني عمامي، بطلع من اختياري. احسنت. انا هم كل اسبوع احط لهم ذبيحة. ذبيحة وحده؟ لا، ذبيحة فوق ال5 6. 5 6؟ اي، ويبه هاي كل اسبوع ويبه. 5 6؟ اي، قد 7 8 ذبايح. 7 6؟ اي. 7؟ اي، قد 7. ما يزن يا شيخ. بعد هاي هيك شي، قليله من لا يصير، عزيمة وقويه. احسن. لا، 15 ذبيحة. احسن. اي، هاي. ملك ايش قد عندك يا شيخ هنا؟ ملك. حضرة الشيخ. عندي الله عم به 10000 نخله. 10000 نخله. اي. احسن. اي. هذا بعد هذا النزال كله لكم. اي، لهم بعد، هم يعامرون ياكلون. انت بس، يعني عينك موجودة هنا. اي. انا عندي روحي بس بيهم هم يسقونه ويبزقونه، هاي عندي 1500 الي بس. اها، احسنت. بعد شوف شيخ، يعني عدالة عندك انت. إي. ما عندك ازود من عندهم. لا، بعد هذا الي بس. اي نعم، صحيح. والباقي بعد هي كلها ملكي، بس عندهم انا منطيهن. احسنت، اي إي. نعم. هم سافرت الدول إي. الخارج؟ اي، رحت ظليت سنتين بطهران. طهران؟ اي، بسنتين. لا، برا من ايران هم طلعت؟ برا رحت وايد ديار، حتى ما عارف اقول لك. لايطاليا؟ لايطاليا رحت. الالمان؟ الالمان. احسنت. اي، هذا كله رحت. زين حضرة الشيخ، اليوم رحت هناك منو ظل بكانك؟ ظلوا حراس حطيت. حراس بكاني. إي. يفلون مشاكل وكذا وما إي، قالت هاي. إي، وكلت لي نفر. احسنت احسنت. يا شيخ. المضيفات كان هسه نروح هسه المضيفات برا. اي نعم. مكتوب اسمه بالطابلة عليه. نروح نشوف المضيف. اي الطابلة مكتوبة عليه. شنو مكتوب عليه؟ مكتوب عليه بان هذا الشيخ طايفته هالكثر مكتوبة بكل احد يريده. حضرتك شيخ عزيز ها؟ اي، وهذا الشيخ المضيف في المشاكل. اذا طائفة غريبة تشكت وياكم شلون يا شيخ؟ لا ما تكض صدورنا. طائفة شنو؟ طائفة شنو هي؟ عندنا مثل الماي. شلون؟ طائفة مثل الماي. يعني غدرة عندكم؟ اي نمشي عليها نمشي هم نوبات اودي مكتوب للكبير مالهم. اي نعم. ويقول له بالك على بالك تتحرك ويهود. طواب وهاي هم عندكم؟ عندنا طواب. ها؟ طواب هم هست. ضامينهن؟ اي موجودة ما احسن. على صير ضيجه لو شيء. كان ضيجه، اي نعم. اي زين، من هذا الهستي هم يوجد عندكم؟ لا احنا ما نجدي اسمه الشيء غبر ما نجدي. صواريخ من ضمن. اي هذا عندنا ما نفرش شيء. احسنت شيخ. أي. شيخ التشرب بيهك يبين. لا انا طايفتي غبية معلي راسي. احسنت. اي نعم صحيح. مطلب الزلم. بس يبين الشرب بيهك. انا بياه الزلم. اي نعم صحيح. اي نعم. اي الزلم. شيخ يعني يوميا تسوي ذبيحة انت؟ لا ذبيحة شنو؟ الصبح ريوقنا اثنين. اي نعم. شيخ هاي كله لحم تتغدون؟ كله لحم. تريقون تتغدون تتعشون كله لحم ها؟ اي هذا بعد نفض على البيوت. اها احسنت، انت تفض على يعني الزلمة خلينا من غادين ونفض على البيوت. احسن. مشكورين شيخ. وايد ممنون. نقدم لكم فرد هديه لحضرة الشيخ من الشرقية. مشكورين واحنا بخدمتكم وتسامحونا. اهلا وسهلا. ونسوي في امان الله وياكم. يا اهلا شيخ، في امان الله حبيبي، في امان الله. نزوركم ان شاء الله في مرة بالمضيف ان شاء الله. في امان الله.